السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومرحبا بكم في قناة بشرى للمعرفة 5. نتمنى تكونوا في أحسن الأحوال وعلى خير وصحة وسعادة إن شاء الله أنتم وأهلكم إن شاء الله. كيف ما تعرفوا هذا العام جاء البرد قاصح بزاف، البرد كثير والناس العديد منهم مرضوا بالرواح جاهم مجهد بزاف، دار اليوم السخانة والعظام مدقدقين، والناس ما كلاو من الدويات بدون نتيجة. أصلا المناعة طايحة بزاف لأغلبية الناس من جراء التلقيح ضد كورونا. يعني الناس ولات عندهم المناعة قليلة، والله يلطف بنا ويلطف الجميع ويشافينا ويشافي الجميع. اليوم جبت لكم وصفة خاصة بالكحة أو السعال، هي وصفة فعالة وقوية وتعطي نتائج فعالة. هاد الوصفة متوفرة في كل بيت مغربي بمكونات بسيطة متوفرة عندنا في المطبخ. تناخدو اللفت، هذا اللفت اللي فيه الأبيض واللون الموفي، ونحكوه على الجهة الحكاكة الرقيقة، تنحصو على هذا الشكل، ونضيفو ليه معلقة صغيرة ديال السكر سنيدة نخلطوه معاه، وناخدو 4 حبات من القرنفل. قرنفل اللفت كيف ما تعرفوه فهو فعال وعنده تقوي المناعة، تقوي جهاز المناعة. والقرنفل فهو الدور عنده مهم، عنده تيداوي الجهاز التنفسي خصوصا الرئة، تيقويها وتداويها. هو دواء فعال وعنده نتائج كبيرة على الجهاز التنفسي. تنقيه، تناخدو 4 القرنفلات ولا 5 القرنفلات ونصبوا عليهم ماء دافي، ماء سخون، تنحصوا على هذا الماء، نخليوه ليلة كاملة حتى الصباح نحصوا على هذا الماء ديال القرنفل، ونشدو هذا الماء القرنفل ونخلطوه مع اللفت اللي حكينا وخلطناه مع سنيدة ونخلطوهم. ومن نبغيو نعسو حتى الليل كاع نبغيو نتكاو نعسو عاد ناخدو ناكلوهم. وجربوا، راه فعلا هاد الوصفة فعالة جدا للكحة، فعالة للجهاز التنفسي والكحة خصوصا. جربوها، راه عن تجربة فعلا قوية. من نبغيو نعسو ناخدو معلقة منه ونداوم عليها إن شاء الله غيكون نتائج نتائج جيدة. نتمنى تدعموني في القناة ديالي وتشاركوا وتدعموني باللايكات حتى تحصلوا على الجديد، وتشاركوا في قناتي وتفعلوا الجرس. ونتمنى الشفاء للجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.